رن الجرس. ركض جميع الطلاب إلى فصولهم الدراسية، وكذلك فعل هذا الصبي. كان أول يوم دراسي له. لم يذهب إلى المدرسة من قبل في حياته. كان الصبي يبلغ من العمر 10 سنوات. ولد لحطاب يحطب الخشب. عاش كل من الصبي ووالده على التل في سنواتهم الأولى. ساعد الصبي والده في قطع الأشجار وقطع الخشب في قمم التلال، ثم يتم بيع هذا الخشب في المدينة لإعالة أسرتهم، وأيضا لإبقائهم دافئين في كوخهم. بسبب الفقر المدقع لم يتمكن الحطاب من تحمل تكاليف إرسال ابنه إلى المدرسة، رغم أنه كان يحلم بها دائما. كان الصبي دائما يساعد والده، وتعلم أيضا عمل الحطابة، وكان مثاليا لشحذ الفأس وضرب الشجرة في الأماكن الصحيحة. ولم يكن لديه أصدقاء أبدا، ولم يذهب إلى المدينة مطلقا. منذ ولادته حتى الآن كان يقطع الأشجار ويحمل الحطب فقط. في أحد الأيام أخبر الوالد الصبي عن خطته لإرساله إلى المدرسة. سأل الصبي: وما هي المدرسة؟ أشار الوالد إلى المبنى الأحمر أسفل التل أنها مدرسة. سوف تحصل على التعليم هناك. مع التعليم سوف تصبح ذكيا وتجد عملا أفضل من هذا. لست متأكدا من أن الصبي فهم ما يعنيه والده. لقد أومأ برأسه بلا أي فكرة عما إذا كان هناك عمل أفضل من قطع الأخشاب وحملها. لم ير أحدا من قبل أثناء إقامته على قمة التل. لذا في أحد الأيام كان الصبي جالسا في الفصل الدراسي مع جميع الأطفال الجدد. دخل المعلم الفصل وحيا الجميع المعلم باحترام، وفعل الصبي كما فعل الآخرون. أعلن المعلم ذلك اليوم أنه يجب على كل طالب أن يخبر الفصل بأكمله عن طموحهم في الحياة. الصبي لم يسمع كلمة طموح من قبل في حياته. لقد أخبره والده أنه سيتعلم شيئا ما في المدرسة. لذلك نهض جميع الطلاب واحدا تلو الآخر. كان طموح أحدهم أن يصبح طيارا، والآخر يريد أن يصبح طبيبا، وآخر مرة أخرى مهندسا أو جنديا وما إلى ذلك. ولكن الصبي لم يكن لديه أدنى فكرة. عندما جاء دوره وقف فارغا. سأل المعلم الصبي: ما هو طموحك في الحياة؟ فسأل الصبي المعلم: ما هو الطموح؟ انفجر الفصل بأكمله من الضحك. أسكت المعلم الفصل وأوضح للصبي أن الطموح هو شيء تريد تحقيقه في الحياة، أو شيء تريد القيام به، أو شيء تريد أن تصبح عليه، أو شيء من هذا القبيل. الصبي لا يزال واقفا فارغا طوال حياته. لقد قطع وحمل الخشب، ولم يكن لديه أي فكرة عن وجود شيء يسمى الطموح، حيث كان عليه أن يحصل على شيء كان من المفترض أن يكون بعيدا عنه وفقا لتعريف الطموح الذي أعطاه له. الصبي أجاب ببطء: ليس لدي طموح. أنا أقطع الخشب وأحمل أغصان الأشجار من التل مع والدي. كنا نعمل في النهار، نأكل في المساء، وننام في الليل. ليس هناك أكثر من ذلك. أنا وأبي نحقق كل ما خططنا له بالصباح في الليل.
بدأ الفصل بأكمله بالضحك مرة أخرى. المعلم أسكت الفصل مرة أخرى. بالطبع لم يكن الصبي يكذب، وكان الأطفال معتادين على الضحك على أي شيء لا يعرفونه. لذلك قال المعلم للصبي: يجب أن يكون لديك طموح. بدون طموح فأنت شخص بلا هدف، وشخص فارغ، وتفتقر إلى أي إحساس بالاتجاه. لذلك تعمق الصبي في أفكاره، وظل فارغا، ولم يستطع أن يفهم لماذا كان المعلم يطلب منه أن يتخيل شيئا ما، هدفا أو وجهة لم يكن له أي معنى طوال حياته. كان يعتقد أن قطع الخشب في الصباح والنوم ليلا هو كل ما يجب القيام به، ولم يكن هناك أي شيء آخر يمكن القيام به. والآن قيل له أن هناك شيئا آخر يجب القيام به، ولم يتم القيام به بعد، ويجب عليه أن يفعله لأنه ولد بدونه، ويجب أن يحصل عليه. واصل المعلم كلامه: عليك السير في طريقك، وعليك أن تعمل بجد. إذا واصلت العمل بجد في يوم من الأيام ستصل بالتأكيد إلى وجهتك. ولكن الصبي سأل عن الطريق أو الوجهة. نفد صبر المعلم وقال: الطريق المؤدي إلى هدفك النهائي، وجهتك، منزلك الحقيقي. فكر الصبي في نفسه: لماذا يطلب مني العمل بجد على الطريق للذهاب إلى المكان الذي لا أريد الذهاب إليه؟ يسمون هذا المكان هدفا ووجهة، يعتقدون أنه يجب على الجميع الاستمرار في السير على هذا الطريق للوصول إلى ذلك المكان. ولكن ماذا لو كنت لا أريد الوصول إلى هدفي؟ ماذا لو كنت لا أريد الوصول إلى الوجهة؟ لا أعرف حتى كم تبعد. كيف أعرف أنني وصلت إلى هناك؟ كيف أعرف أنني هناك؟ هل أجلس وأظل أنتظر، أم أشعر بالملل وأتحرك أبعد من ذلك، أم أعود إلى حيث بدأت؟ لا أشعر أنني يجب أن أمشي كل هذه المسافة من أجل المكان الذي لا يبدو أجمل من منزلي على قمة التل. هل يجب على الجميع السير إلى أهدافهم؟ فماذا عن الأشخاص الذين يختارون عدم المشي؟ هل يطلق عليهم اسم بلا اتجاه؟ ولكن ما الذي يهم إذا كان شخص ما موجودا بالفعل في وجهته؟ أهي فكرة فظيعة أن تكون في وجهتك دون المشي في طريق مليء بالصعوبة والألم. استمر الطلاب في الضحك بينما بدا الصبي مغمورا في أفكاره. واصل المعلم: ليس لديك أي هدف؟ الصبي أجاب: نعم، لدي. فجأة كانت هناك ابتسامة كبيرة على وجه المعلم. لقد فهم الطالب أخيرا الرسالة. سأل المعلم الصبي بفضول: فما هو طموحك؟ ما هو هدفك؟ ما هي وجهتك؟ الصبي أجاب وهو ينظر خارج النافذة وكأن خيالا عميقا يدور في ذهنه. قال: أريد أن أقطع الخشب في الصباح، وأشرب الشاي في المساء، وأنام في الليل. فقال المعلم: لا، هذا ليس طموحا، لأنك تفعل ذلك بالفعل. أجاب الصبي: نعم، أليس هذا رائعا؟ لأنني وصلت بالفعل إلى وجهتي. غضب المعلم وطرد الفصل. بدا الصبي مرتبكا، ولم يتم الرد عليه في تلك الليلة. أخبر الصبي والده بما حدث في المدرسة، وقال:
نحن نقوم بقطع الخشب من الأشجار الموجودة بالفعل، ولكن المدرسة تطلب مني أن أقطع الخشب من الأشجار غير الموجودة، ويطلبون من الجميع أن يزرعوا شجرة أولاً، وينتظروا حتى تكبر، ثم يقطعوا الخشب، وهو ما نفعله الآن دون أن تنمو. كان الصبي سعيداً بتقطيع الخشب، لأن كل ما في الأمر أنه فعل ذلك، ووجد الرضا والسعادة في عمله. ولكن العالم الجديد في المدرسة المسمى الطموح كان من المفترض أن يخبره أن السعادة والرضا لا يمكن الشعور بهما بهذه السهولة، ولكن بعد الكثير من العمل الشاق والألم، ولا يمكنك أبداً أن تكون بالفعل في هدفك في بداية حياتك. الهدوء هو أن يكون بعيداً عنك دائماً، ويجب أن تسير في هذا الطريق للوصول إلى تلك المشاعر فقط، لندرك أنه عندما تصل إلى هناك لا يوجد أي شيء هناك، ويمكن أن تشعر بكل هذه المشاعر من أي نقطة في رحلتك أو بدون الرحلة بحد ذاتها. ضحك الوالد من ردود الفعل الذكية من هذا السؤال البسيط عندما سئل ابنه عن شعوره تجاه حياته، وقال الوالد ضاحكاً: أخبرهم بما يريدون سماعه يا ابني، لديهم أيضاً طموحات ليكونوا معلمين ناجحين. ثم ترك ابنه بمفرده للتفكير في أفكاره ليلاً على قمة التل. في اليوم التالي في المدرسة كان الصبي أول طالب يواصل من حيث أنهى المعلم في اليوم السابق. قال الصبي: فكرت في الأمر وأشعر أنني أريد أن أصبح طبيباً. ابتسم المعلم ابتسامة عريضة وصفق للصبي بينما جلس في مقعده، واستمر الفصل. نظر الصبي من النافذة ورأى أنها تمطر، والغيوم الرمادية تزمجر في السماء، ولم تتحرك السحب أبداً في اتجاه واحد، بل تحركت فقط، ولم يسقط المطر في أي اتجاه. لقد أمطرت فقط، ولم ينمو العشب بأي نمط، بل نما فقط. ولم يبدو أي من هذه العناصر في الطبيعة كما لو كانت لديهم خطة، كانوا فقط صادقين مع طبيعتهم الحقيقية. ثم رأى رجلاً يقطع العشب إلى تصميم جميل ليعطيها شكلاً. أدرك أن البشر لا يستطيعون العيش مع الطبيعة دون تغييرها، ومن المفارقات أن البشر أنفسهم جزء من تلك الطبيعة. ترى في الحياة وفي حياتك من الطبيعي أن تكون لديك طموحات وتطلعات، ولكن من المهم أيضاً أن تجد الرضا والسعادة في ظروفك الحالية. لا بأس أن يكون لديك طموحات، ولا بأس أن تكون سعيداً حيث أنت الآن، فالحياة تتطور باستمرار. يتم اكتشاف أشياء جديدة بطرق جديدة، ويتم اكتشاف الحياة كل يوم وكل ثانية في هذا الكون الفسيح. كان هذا قصة تحفيزية لك لتدرك أن السعادة موجودة بداخلك، والرضا أنت تصنعه، والطموح وسيلة وليس غاية لتعيش حياة أفضل. شكراً على المشاهدة.